والله لو عملت ايه، لو جبت هنا نيستا ومالديني وكانافارو وسيرجيو راموس برضه هيخش فيها اجوان، حتى لو انا بجيب كل مباراه 3 4 اهداف. 4-3-3 مش ماشيه معانا، مش واكله مع منتخب مصر بالبلدي كده، مش جايه سكه. احنا بنلعب غلط يا جماعه. انما الجزء بقى الاهم والاقوى والخطوط العريضه هي طريقه اللعب. احنا بنلعب غلط يا جماعه. احنا بنلعب 4-3-3، لا بنستفيد منها دفاعيا ولا بنستفيد منها هجوميا. دفاعيا بيخش فينا اهداف كتير جدا، وهجوميا برضو مش قادرين نستفيد. خلي بالكم الاستفاده الهجوميه والاهداف اللي احنا بنسجلها نتيجه ان احنا بنعدل من طريقتنا وبنلعب صح. يا اما بنلعب باثنين مهاجمين بالشكل ده وبنلعب دايموند 4-3-3 لكن بشكل مختلف شويه، يا اما مثلا بنلعب 4-4-2 بالمنظر ده وبنلعب فلات لو احنا متاخرين في النتيجه وعايزين نطلع او عايزين نرجع تاني، يا اما بنلعب بالمنظر ده 4-2-3-1 وبالتالي بنقدر ناخد اللي احنا عايزينه. انما 4-3-3 ليها واجبات وليها وظائف معينه. اول حاجه بتديني البالانس او التوازن بتاع نص الملعب عشان اقدر اعمل الاستحواذ واقدر اطبق الفكر بتاعي سواء هجوميا او دفاعيا. انما الاهم من ده كله الشق الدفاعي والشق الهجومي. انا بالنسبه لي الهجوم مش هيفرق معايا كتير، اهم حاجه عندي الجزء الدفاعي. طول ما بدافع كويس وخطوطي قريبه جدا من بعض بالمنظر ده وعندي بلوكات والناس دي بتخدم على الاظهره والثلاثه بتوع نص الملعب بيعملوا بلوك وحائط صد قوي وستاره قدام الاثنين سنتر باكين، مستحيل حد يخترقني. الناس كلها بتهاجم الاربعه بتوع خط الظهر بتوع منتخب مصر الفتره اللي فاتت دي في البطوله. ماشي، في ناس مستواها قليل لكن الناس دي مش هتلعب لوحدها. الكوره مش كده يا جماعه، يعني الكوره لعبه جماعيه، لازم الخطوط كلها تخدم على بعضها، لازم الناس دي تخدم على الناس دي. ابقى بالشكل ده لازم الاثنين الاجنحه اللي عندي تنزل وتعمل المسانده والثنائيات الدفاعيه مع الباكات والاظهره. ما ينفعش باك المنافس يطلع يشتغل عليه 1 على 1 ويعدي منه في كل كوره، لازم يبقى عندي ضغط ثنائي. ضغط ثنائي، الراجل ده اتعطل يبقى الراجل ده يميل يخش عليه يعمل ضغط ثنائي بالشكل ده وده ينزل يحل محله في نص الملعب وهتشتغل بالمنظر ده. لازم يبقى شكل كده، ما الفرق كلها بتشتغل كده. المغرب بيشتغل كده. المغرب في كاس العالم ما وصلش رابع عالم غير بالمنظر ده، ان هم كانوا كلهم بيدافعوا مع بعض وهجوميا عندهم تحولات هجوميه كويسه وعندهم سرعات بيستفيدوا منها. اول ما بيقطع الكره بيشتغل على الامكانيات وبيشتغل على الحاجات الايجابيه اللي عنده، فبالتالي كان بيعمل نتائج غير متوقعه قدام منتخبات رهيبه ومنتخبات كبيره. انت عندك لعيبه تقدر تساعدك على الكلام ده، بس لازم تلعب صح. 4-3-3 مش ماشيه معانا، مش واكله مع منتخب مصر بالبلدي كده، مش جايه سكه مع المنتخب. انت ما بتشتغلش كويس غير لما بتلعب يا اما 4-2-3-1 يا اما 4-4-2. العب 4-2-3-1 والعب بصانع لعب والعب باثنين في نص الملعب، مروان عطيه وامام عاشور او مروان عطيه وحمدي فتحي، اثنين يكونوا ادوارهم الدفاعيه قويه وفي نفس الوقت يبقى فيهم واحد لعيب كوره. امام عاشور بيعرف يعمل الزياده ويعرف ينقل لك الهجمه، يعرف يحط الكوره في ظهر الخطوط ويشغل الاجنحه اللي هي تشتغل معاك بالنسبه للتحولات الهجوميه وتعمل هنا صانع لعب. تطلع عليه بالكوره تحط بقى زيزو، تحط مرموش في ظهر مصطفى محمد، تحط مثلا مرموش هنا او مرموش ناحيه الشمال وتخلي تريزيجيه هنا وهنا زيزو في النص وتلعبه لعيب حر زي ما بيلعب في الزمالك وتديله الحريه بتاعته في الملعب عشان تقدر ان انت تستفيد منه. حتى الطريقه لو انت لعبت بالمنظر ده 4-2-3-1 بالشكل ده هتخدمك لو انت جبت جون بدري واشتغلت بدري بشكل كويس وركبت الجيم بسرعه. تقدر ان انت لو عايز تحافظ تروح مسقط الراجل ده كده وتحول الطريقه 4-3-3. ممكن تلعب 4-5-1، ما عنديش اي مشكله خالص. انا عايز اكسب، طول ما انا ما بيخشش فيها اهداف هقدر اجيب جون في اي وقت بقى. هجمه مرتده، تحول هجومي، مهاره فرديه، شوط من بره ال 18، كره ثابته. انما انا بجيب وبستقبل عدد كبير. الناس دي عليها لوم كبير جدا لكن الناس دي مش هتلعب لوحدها. لو انا النهارده هفضل اشتغل طول الماتشات اللي جايه بنفس الشكل ونفس المنظر، ان يبقى عندي المساحات الكبيره في الحته دي وعندي المساحات الكبيره في المناطق دي وعندي المساحات الكبيره اللي ما بين الاثنين دول، والله لو عملت ايه، لو جبت هنا نيستا ومالديني وكانافارو وسيرجيو راموس برضه هيخش فيها اجوان. حتى لو انا بجيب كل مباراه 3 4 اهداف هستقبل 3 4 اهداف زيهم برضه. والدليل من خلال الماتشات بتاعه المنتخب هي اللي بتترجم الكلام اللي انا بقوله. بتستقبل هدف والتاني في اقل من 5 6 دقائق. ليه؟ لان انت ما عندكش التزام في نص الملعب. نص الملعب دايما بيكون هو العمود الفقري بتاع اي فرقه، سواء بقى منتخب او فرقه بتلعب بتنافس عايزه تشتغل كويس عايزه تحقق انجازات. غير كده الموضوع بالنسبه لنا هيبقى صعب.